اللهم اشف مرضانا، إلهنا اشف مرضانا، اللهم اشف كل مريض وعاف كل مبتلى، اللهم ألبسهم لباس العافية، اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا رحلوا إليك وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عليك، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم، اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين ويوم قيام الأشهاد آمنين وبجود رضوانك واثقين، اللهم يمن كتابنا وكتابهم ويسر حسابنا وحسابهم وثبت أقدامنا وأقدامهم يوم تزل الأقدام يوم تزل الأقدام، واجعلنا واجعلهم بجوار حبيبك عليه أفضل الصلاة والسلام، واجعلنا واجعلهم بجوار حبيبك عليه أفضل الصلاة والسلام.